سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده واحوالكم بخير وعلى خير. واخا تعطلت ما حطيتش الفيديو بكري، المهم ماشي مشكل، المهم راك غتستافدوا. اللي ما استفدش دابا يستافد من بعد. هانتوما البنات غادي نشارك معكم القديد بالطريقه الصحيحه اللي ما كيخسرش فيها القديد وكيبقى مزيان، وما كيوقع له حتى حاجه، وكيبقى مده سنه تقريبا وما كيوقع له حتى حاجه. هانتوما عندنا هنا كناخذوا اللحم، هانتوما كتشوفوا، وكنقطعوه بحال هكا طويل بحال هكا. دابا غنشارك معكم غير القديد والكرداس ما درتوش الصراحه. وهادو ديك الكوتليطات بحال هكا كنقطعوهم بحال هكا رقاق، هانتوما كتشوفوا وصافي. وهادو بحال هكايا، هادوك اللي كيكونوا كيقولوا لهم الصفايق، اللي كيكونوا ديال الحولي كاملين بحال هكا، وكنقطعوهم كاملين راه قطعتهم هكا كاملين. كنحاولوا نبقاو متبعين وكنقطعوهم شرائح وصافي، وكنوجدوهم بحال هكا ان شاء الله العاشوراء. كنديروا به كسكسو، كنديروا به بزاف. كاين اللي كيدير به الرفيسه، كاين اللي كيدير به. كنحتاجوا ان شاء الله العدس، اللوبيا، الحمص. علاش لا؟ وهاد الطريقه اللي غادي نوريكم دابا البنات كانوا كيديروها الناس ديال زمان، يعني كانوا كيديروها الناس زمان بكري. كانوا كيديروا هاد الطريقه هذه لان ما كانت لا ثلاجه لا حتى شي حاجه. كانوا كيديروا هاد الطريقه، كيديروا بها الخليع، كيديروا بها الخليع. وانا دابا ندير لكم هاد الطريقه. اللي بغى يديرها الخليع يديرها، واللي بغى يديرها القديد يديرها. ولهذا الخليع ديال زمان بالطريقه الصحيحه البنات كنعاود نقولها لكم، ما كيوقع له حتى حاجه، ما كيخسر ما حتى حاجه. ولهذا القديد غنحتاجو ان شاء الله، غنحتاجو هنا كميه كثيره شويه ديال الملحه. وغادي نحتاجو هنا اللي ما عندكمش البنات القزبر حبوب غتستعملوا غير هذا القزبر هكا عادي مطحون. وغنستعملوا هنا كميه تقريبا واحد 4 ديال المعالق ولا 3 د المعالق كبار ديال القزبر يابس. ومن الاحسن يكون القزبر يابس ديال الدار البنات، سمعتوني. والمكون الاساسي واللي ما غاديش يخلي هذا القديد يخسر ما يوقع له حتى حاجه هو هذا الخل البلدي. ها هو الخل البلدي. واللي ما عندوش الخل البلدي غيستعمل هذا الخل الابيض ولا الخل الاخر. هادو مكونات اساسيين ما كيخليو ما كيوقع له حتى شي حاجه، ما كيوصلوه لا حشرات لا حتى شي حاجه. المهم كنديروا هاد الراس ديال الثومه، ها هو كبير. غادي نشدوه، غادي نفرشخوه مزيان في المهراز بالقشره ديالو. غنشلوه بالماء وغادي نفرشخوه بالقشره ديالو وصافي. وغادي نشدوه وغادي نخلطوا هاد اللحم كامل، هاد المكونات غنخلطوه مزيان حتى تدخل فيه هاد العطريه. وغادي نشدوه وغادي نديروا نغطيوه بواحد السلوفان ونديروه في شي تشوبينه ونديروه في الثلاجه حتى لغدا الصباح ونشروه في الشمس ان شاء الله. وغادي نديروا ليه واحد الزويف بحال هكايا ونشروه في الشمس ونشمش غير ديك يومين ولا 3 ايام البنات. ما تخليوش حتى كيكرم تيقصاح بزاف وما تيبقاش مزيان، يعني ما تيبقاش مهبر، ما فيهش اللحم. ملي كتجي طيبيه كتلقاي فيه ما فيه ما تكل، كتلقاه كرم بزاف. يعني خليوه غير شد فيه غير شويه ديال الشمس، غير واحد اليومين ولا نهار كاع الا كانت الحراره. وغتهبطوه وديروه في الفران بحال هكا. الا بان لكم مازال شويه ديروه في الفران ينشف شويه، يكمل زعما ينشف مزيان صافي. وغنجمعوه هكا في بلاستيك البنات وغادي نديروه في الكونجيلاتور، ومنين نبغيو غنبقاو نهزو منه. واما اللي كيديروا بالتحميره البنات كيدير التحميره والسودانيه وديك قوه العطريه راه ما كيجيش زوين البنات. حتى الا بغيتو تستعملوه في كسكسو كيجي ديك التحميره والسودانيه كيجي اللون ديال الكسكسو احمر وما كيجيش زوين. من الاحسن البنات ما ديروش التحميره وما ديروش السودانيه وحتى كتحمضوا، يعني الا بقى في الشمس كيولي حامض بالتحميره والسودانيه. من الاحسن انا قلت لكم شنو ديروا، غير القزبر يابس والكمون. ولا كان كمون حبوب من الاحسن، انا ما خليتش كمون حبوب، طحنت كلشي. والملحه والقزبر يابس والثومه. والمكون الاساسي اللي ما غاديش يخلي لكم يخسر هو الخل البلدي الصحراوي. واللي ما عندوش الخل البلدي الصحراوي استعمل هذا الخل الابيض العادي ولا الاخر، يعني راه كيحمي من الحشرات وما كيوقع ليه حتى حاجه. انا غنخلط هذا الشيء وهانتوما معايا.
وصافي البنات انا درت ديك العطريه ها هي كامله درتها. دابا غادي نعركو كما كيقولوا نعركو مزيان باش تدخل في هاد العطريه كامله. وما نساوش البنات واحد الا كان عندكم كميه كثيره غديروا تقريبا واحد 4 المعالق ديال الزيت البلديه. هي حتى هي كتحميه ما كتخلي ليه داك اللوين ديالو زوين وكتحميه. ها هي غنزيدو تقريبا واحد 3 ديال المعالق ولا 4 ديال المعالق ديال الزيت البلديه. شفتوها ها هي. وصافي ودابا غادي نعركو مزيان حتى تدخل فيه ديك الاقامه. وها نتوما معايا. وصافي البنات ها هما بعد ما خلطت ديك الاقامه كامله ديك العطريه اللي درت كامله خلطتها مزيان. خلطوها البنات باش يدخل ديك المكونات تدخل فيه مزيان ما تخليوه حتى شي بلاصه يعني خلطوه مزيان. وصافي البنات وديك الساعه غادي تشدوا ديك الساعه غادي ديروا هذا غديروا ليه السلوفان. وغادي اللي ما بغاش يخليه يبيتو يخليه ينشرو ديك الساعه واللي بغى يبيتو يكون احسن يدير له ميكا يعني السلوفان ويغطيه ويدخلو للثلاجه يخليه حتى الصباح يبات في ديك العطريه حتى الصباح. وديك الساعه غادي ينشرو ويغطيه بشي زويف ديال حياتي يكون نقي. وصافي ويخليه بحال هكا غير توصل لديك العشيه يعني تكون باقا الشميشه ما تخليوش حتى طيح عليه الظلمه ديك العشيه. صافي ونجمعوه ونهبطوه عاوتاني نعاودوه لا غد بنفس الطريقه. كاع نتوما اللي بغيتو ديروا ليه 3 ايام ديروا بغيتو ديروا غير يومين نهار ماشي مشكل. الا درتو غير نهار وما كنتوش كتبغيوه حتى يغوى بزاف غديروا غير نهار تهبطوه وتكملوه في الفران. بحال دابا منين طيبوا الخبز وتخرجوه يكون الفران باقي سخون دخلوه للفران وتعاودوا تخرجوه ما تخليوش حتى يتقرمل يكون الفران طافي. وصافي وهذا الشيء اللي كاين. واللي ما عجباتوش وهذا هو الخليع البنات هذا هو الخليع. اللي بغى يدير بحال هكا يديروا بهذه الطريقه خليع يديروا هاد الطريقه ديال الخليع بحال هكا يعني كتشدوه ملي كتيبسوه في الشمس وكتهبطوه كتقطعوه طريفات كتاخذوا غير الهبره كتقطعوه طريفات. وديك الساعه كطيبوه في الشحمه ديال الكلوه في الشحمه والزيت ديال الكلوه كطيبوه وكتخليوها حتى كطيب مزيان. وديك الساعه صافي راه هذاك هو الخليع. واللي بغى يديروا قديد راه هذه الطريقه ديال القديد الصحيحه هذه ديال الناس زمان. خلينا على ديك التحميره والسودانيه وما عرفتش شنو بزاف ديال سميتو. واللي عجباتو ديك الطريقه ديال يجي حمار يدير التحميره ويدير السودانيه ويدير معمره البزار ما داكشي يديرها. انا وريتكم الطريقه الصحيحه المزيانه يعني اللي يمكن لكم ديروا بها كسكسو ديروا بها بزاف د الحوايج. اما الا درتو التحميره والسوداني راه ما كيجيش في كسكسو زوين. وحنا الاكثريه المغاربه كنموتوا على القديد في كسكسو. وصافي وهذا الشيء اللي كاين. ودابا غادي نديرو في الفريغو نخليه حتى انا في الثلاجه غير في الثلاجه لتحت حتى الصباح ان شاء الله غادي نشرو. وها نتوما معايا. والملحه البنات ما تخافوش من الملحه غير قويو الملحه لان الملحه ملي كتبغيو طيبوه يعني كترقدوه في الماء وكتحيد منه ديك الملوحه ماشي مشكل الملح لان الملح كيحميه ما كيخليش يوصلوا له الحشرات. ولا درتوا ليه نتوما الخل البلدي الصحراوي بلا ما كاين اللي كيدير الخل الصحراوي كيبيتوا على برا ما كيوقع له حتى حاجه لان داك الخل الصحراوي كيحميه. ولكن من الاحسن الاخوان والاخوات دابا راه الصهد هذه ملي كيكون العيد كيجي في البرد. اما دابا راه في الصهد ضروري واخا ديروا الخل البلدي ولا ديروا الخل العادي ضروري ديروه في الثلاجه. وصافي هادشي اللي كاين. وانا خليكم معايا غنطلعوا نشروه في السطح وغادي نهبطوا وانتم غادي تتبعوا معايا المراحل كيفاش كيجي. وصافي بحال هكا حولته لواحد البوانيه صغيور بحال هكا وغطيته بالسلوفان. هانتوما كتشوفوا يعني غطيته بالسلوفان. وصافي ودابا غادي ندخلو للثلاجه حتى الصباح ان شاء الله وغادي نشروه مع بعضياتنا ونوريكم كيفاش كندير له نشرو كيفاش نغطيوه ونديروا له قريصات بشي زويف بحال هكا ونغطيوه. وصافي وهانتوما معايا. وصافي يا البنات ها هو مسحنا واحد السلك بواحد الزويف مسحناه وصافي ونشرناه. هانتوما شوفوا دابا صافي العشيه هذه ها نشرته في الصباح ما صورت لكمش كانت الشميشه. دابا صافي هانتوما شوفوا كيفاش يبس. صافي وغنهبطهم دابا وصافي وغيكون غنهبطهم وغادي نديرهم في واحد البلاستيكه وغنجمعهم ان شاء الله. وصافي غنديرهم في المجمد ان شاء الله باذن الله. هالبلاستيكات ديالهم ها هما غطيوهم بشي زويف نتوما
انا كنت حداهم حاضياهم حيت انا مازال في السطح وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لي لايك والضغط على الزر باش يوصلكم كاع الجديد باذن الله. وبسلام عليكم. وانتم البنات الا بغيتيهم يقصحوا بزاف وبغيتوهم ينشفوا بزاف، يعني يجيو قاصحين بزاف، عاودوهم المره الاولى المره الثانيه والمره الثالثه. انا بالنسبه لي البنات ما كيبغيوش ليا القديد يكون غاوي. انا دابا درتو غير هاد المره، وغنهبط غنعاود واحد نشفو واحد شويه في الكونجيلات في الفران، غير شويه، وغنجبدو هكا وغادي نديرو بلاستيكه ونلوحو في المجمد. صافي ديك الساعه كيبقى البنات حتى عام ما كيوقع له حتى حاجه، عام ونص ما كيوقع له حتى حاجه. صافي وهذا الشيء اللي كاين، والسلام عليكم.